Salut, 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 salut. أهلا أهلا أهلا. Hello. أهلا أهلا بكم. مساء الخير. وعليكم السلام. هاي. وعليكم السلام ورحمة الله. أهلا أهلا. سالو الزول. كوكو. أهلا. بونجور. وعليكم السلام. أهلا. وش راكم على الصحة؟ سوبر. واو. Même pas une minute 1300. Vous êtes trop bien. Vous êtes magnifique. نتوما اللي vous êtes magnifique والله. أهلا أهلا أهلا. Vraiment super, super. En 3 minutes 1500, c'est juste waouh. يعطيكم الصحة. أهلا وسهلا بكم. وش راكي سهيلة؟ un grand bonjour de جميلة de بيرخدم. أهلا بك أهلا بك. يسلمك سمية يعطيك الصحة. Mes sœurs et moi on t'adore. Moi je vous adore tous Mounia. Toi et tes sœurs et tout le monde. يسلمك. وعليكم السلام ورحمة الله. Bonsoir à toi Suhila. يسلمك. Hello my darling, you have a great smile. Thank you. Thank you Aïcha. I really appreciate it. Thank you. Bonsoir Souila, merci beaucoup pour la recette de la salade de couscous. C'est magnifique, super. Moi c'est une salade que j'adore. Wallah. Je t'adore Isselmek. Merci, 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 merci. يعطيكم الصحة. ربي يحفظكم انتوما كانيت. ميرسي. واش راكم؟ قولوا لي واش راكم؟ يا خير راكم بيان؟ سخانه وضربت الزنزله يا 2 جور هكذا. ان شاء الله راكم كاع بيان. Je vous adore moi aussi, tous comme vous êtes. والله je vous adore, je vous adore. وعليكم السلام ورحمه الله. يسلمك يسلمك. تحبيني وتحبي خدمتي. واو سي جوست واو. ميرسي. Merci beaucoup. يعطيكم الصحة. والله سي سون كومنتير بدون تعليق. très heureuse كي نشوفك يا عمري. الحمد لله حياتي. يسلمك يسلمك. والله vraiment j'arrive même pas à m'exprimer. Vraiment sans commentaire. All the ingredients to start with you. Great great. هيا bien bien. اليوم نديرو اون بايلا ان شاء الله. على بها لبست لكم اليوم اسبانيول. اولي. ومشت لكم اسبانيول تانيك على لو تيم. نروحوه كامل حتى جوسكو فون. يلا نرحب بكم كامل كيما راكم. tous les Algériens de l'Algérie. أهلا وسهلا بكم. نورتوني. Je suis très très contente اللي راكم معايا. Alors les Algériens qui sont en dehors de l'Algérie نقول لهم السلام عليكم. أهلا بكم. نورتوني تانيك. tous les Algériens du monde entier اللي راهم في le monde entier, en France, en Belgique, au Canada, en Amérique, Venezuela, je sais pas. يعني كامل نرحب بكم. نرحب بجيراننا توانسه والمغاربه والليبيين. نقول لهم اهلا وسهلا بكم. راكم يعني في بلدكم الثاني مع خواتاتكم وخاوتكم. تاني كنرحب خاوتنا العرب كامل في البلدان العربيه كامل. نقول لكم اهلا وسهلا بكم. دونك الى نبداو اليوم نديرو اون بايلا. مي je vais décevoir beaucoup de gens. Je vais pas faire la vraie paella. La vraie paella نحضر لكم عليها, mais je vais pas faire la vraie paella. Je vais faire ma paella à moi. Je vais faire Souhila, la paella de Souhila.
يعني comme je l'ai fait انايا. Il y a plusieurs façons de la faire, vraiment plusieurs. Déjà هما في بلادهم يعني bon la paella c'est un plat espagnol. Donc déjà في بلادهم من جهة الجهة تختلف، يعني الطريقة نتاع لا بايلا. باغ اكزومبل في لا كاتالون تلقاوها دون فاسون، في فالنس يعني فالنس بلادها تلقاوها دون اوتر فاسون. دونك il y a plusieurs façons de faire la paella. هي la vraie paella سي قلت لكم نتاع فالنس، لا بايلا دي فالنسيا. alors هيلا أنا un poco hablo un poco espagnol, vraiment un tout petit peu, donc je parle pas beaucoup. كيفاش يديروها يعني في فالنس؟ d'abord يديروها surtout avec du poulet, surtout يعني la plupart du temps يديروها avec du poulet. bon يديروها بالحوت، يديروها بلي ليغوم وحدهم، يديروها يعني plusieurs, mais surtout بالدجاج. oui يميلونج الدجاج avec le lapin، يديروه بالقنين. دونك يميلونج هاد لي دو، يديروا لها شويه خضره، يديروا لها ميم اللوبيا البيضاء، اللوبيا الخضراء هذيك العريضه، هذيك يقطعوها ويديروها، يديروا معها لي بتي بوا. وكيفاش يديروا في النجره هذيك، في ماشي لو ووك يعني لو بلا نتاع لا بايلا جاي هكا مدور ماشي عالي بزاف. يديروا زيت الزيتون، يعني انايا مداري نقول لكم ديروا زيت زيتون ولا زيت يعني تورنسول. هذه لا بايلا زيت الزيتون. وتعرفوا الاسباني كيما الجزائر يعني عندهم لي زوليفيي. يفو فوار لو سود دو لاسباني. دايوغ كي تكونوا تمشوا في لو سود دو لاسباني ريحه الزيت تشموها، ريحه الزيتون، يعني كيما حنايا في بلادنا ليتالي اكسيتيرا. دونك يديروا زيت الزيتون، يديروا هذاك الدجاج الا داروا القنين معاها يقليوه، ومن بعد كيزيدوا الخضره اللي يحبوا يديروها بتي بوا اللوبيا اكسيتيرا، يخلوا بيان يتقلى. ومن بعد كيديروا الماء، يخلوا هذاك الماء يحقاد شويه باش يديروا الرز. ومن بعد كيديروا الرز خلاص ما يقعدوش يحركوه، ماشي كيما انايا سي اون اوتر فاسون. مي والله تصدقوني والله تجي بنينه، تجي فريمون بون. دونك يديروا هذاك الرز وما يديروهش عليه، يديروا يعني اون لازم يكون حابط، لا يعني اون كوش نتاع الرز رقيقه ما تكونش طالعه مع هذاك الدجاجيتو. وبصحه ولهنا يعني هذه سي لا فري بايلا اسبانيول. انا راح نديرها تو تافي ديفيرونت، مي بون ان شاء الله تتعلموا معايا لا بايلا تاعي، وان شاء الله يا ربي تعجبكم. يلا واش حطيتي للناس ولا مازال ما حطيت والو؟ مازال كاع ما بديتش. جيم بيان لا بايلا، اون ادور توس لا بايلا اكزاكتومون. الله غالب ما نحبش الارنب. اوني دو، انا كيما نتيا، انا تانيك دايوغ لو فيت كي نشوفو هكذا كيتباع هذاك مسكين رقيق ولا بو تاعو كاع ترونسبارونت تو، انا تانيك ما نحبش الارنب. ودايوغ ما نطيبوش كامل بزاف، enfin ماشي ما نطيبوش بزاف، ما نحبش بزاف الارنب. دونك انا وياك اوني باغي، مانيش راح نديرو كامل بالارنب. الوغ انايا اليوم راح نديرها غير بالحوت. كاين اللي يديروا باغ اكزومبل يديروا ميلانج حوت و بولي. انا لا اليوم راح نديرو غير بالحوت، نديرها غير بالحوت. دونك يلا تو سويت نبداو. باش نبداو هذاك الحوت تاعنا نطيبوه، نديروا له ان كور بويون ولا نديروا ان فومي دو بواسون. حاب يقول نديروا كامل البواسون في الماء، نديروا له الماء ندوزنوه، نرموا له حبيبه ماشي قارص، لا حبيبه بصل شويه هكذا، ماشي بزاف الخضره، شويه برك نرموه ونخلوه هذاك الحوت يطيب. يلا تو سويت صافي شويه حقيقي. يلا تو سويت نبداو. نجيب انايا هذاك الحوت ديالي الفريجيدار. الو قلت لكم الحوت نتاع لو شوا نتاعكم، ديروا واش حبيتو فريمون واش حبيتو. هي تحب كي تجي هكذا بالليمول، الكوكياج،
يعني لي مول سورتو هكذا، لي كروفيت. دونك مي ديروا فريمون واش حبيتو. انا اليوم واش عندي وحده نتاع واش يعيطوا لها هذه، هنا يعيطوا لها سيبريم، اون دوراد. فوالا عندي اون دوراد. ها واش عندي الحوت. دونك عندي اون دوراد، عندي شويه نتاع كروفيت اللي نقيته كامل، يعني نحيت له كامل لا كاراباس تاعو كامل نقيته. عندي هنايا سيبيا تاني نقيتها بصح خليتها هكذا. عندي لي كراب، هنايا عندي 3 برك 3 كراب. لا بايلا يعني هادو كيكون عنده اللي عندهم لا كاراباس، يعني اللي عندهم الشال هادو يطلقوا بزاف البنه. دونك عندي كراب، عندي هنايا الكوكياج، وعندي هنايا كلكو كروفيت. هنا عندي شحال 2 4 6 حبات، 6 حبات هكا كروفيت كبيره باش نديرها من الفوق. دونك يلا الوغ واش شحال عندي هنايا؟ عندي ميم بارطل كروفيت، عندي 4 حبات سيبيا، عندي 3 حبات هذا كراب، وعندي شويه هكذا كمشه نتاع كوكياج اللي درتو في الماء ورميت الماء بلوزيور فوا. يعني حطيته في الماء وقعدت نرمي باش هذاك الرمل اللي يكون يروح. يلا بسم الله نبداو تو دو سويت. نحكم نجره كبيره ندني لكم لهنا باش تشوفوا هكذا. دونك نحكم هكذا نجره كبيره، ندير فيها قطره تاع الزيت ماشي بزاف، فريمون قطيره برك هكذا. قلت لكم اون فا فير ان كور بويون. دوك نرمي لها حبه بصل، ما راهيش منقيه. دونك هنايا نقي الحبيبه تاع البصل، نرميها لها هكذا برك باش تطلق شويه برك البنه. الوغ لو كور بويون تاعكم ما كنلاه تعمروه بالخضره، يعني مانيش حابين اون سوب دو ليغوم، مانيش حابين ترجع لنا اون سوب دو ليغوم. دونك واش ندير؟ هذه نروح نشللها، نرمي لها هذه كاني درتها غير ابتي فو. واش ثاني نجيب اون برانش نتاع سالري نتاع كرافس، ويعني شطبه كرافس ولا زوج. نشللهم الوغ هكذا، نحيلهم هاد لي بو هكذا 2 شطبات نتاع كرافس. اذا حبيتو ديروا حبه طوماطيش تانيك ديروها، ندير انا حبه طوماطيش نعم ما نديرهاش. هنايا واش عندي الحشيش نتاع واسمو البسباس. هذاك الحشيش يجي مانيفيك يمد. على بالكم البسباس والحوت سا مارش تري بيان، يعني اللي عندكم تاني حبه بسباس ارموها، انايا ما عنديش. الوغ عندي هذا الحشيش تاع البسباس، دونك نشلل شويه ونرميه. ريحتو تهبل فريمون بزاف بنين بزاف. هكذا نرميه ونبدا نحط كامل الحوت تاعي، راه كامل مشلل و تري بيان. دونك نبدا نحط هذه نحطها مع الاخر. سيبيا تانيك نحطها هكذا وبعدين نقطعها. هادوك لي كروفيت وهذاك معليش علاه توجور راه يجيني بهذا الاسم تاع البلاد يعيطوا له سيبريم نتاع قولوا معايا
سبحان الله سبحان الله. روحوا عاودوا قولوا لي لا دوغاد، والله العظيم لا دوغاد. مي بون يعني ميرسي. نديرو حبه نتاع هكذا دوغاد. هادو لي كروفيت لي كبار نخليهم باش يشبح من الفوق. دونك هادو نخليهم، هذا نرفدو. فوالا دوكا ندوزنو شويه. واش نديرلو؟ نديرلو الملح، انا توجور نقول لكم باللي المغارف تاوعي هادو ماشي كبار. نديرلو شويه فلفل الكحل معمر، ماشي بزاف فلفل الكحل. ونديرلو الكركم غير فاتانيك صغيره ماشي بزاف. غادي بعدا نسحقها. دوكا نعمرو بيان بالماء ونديرلو ماء سخون باش تو سويت طيب. بسم الله. نزيدلو شويه في هاو نزيدلو الماء، ما يكفيش هذا. دوك نجيب نوريكم مي نزيدلو الماء. نروحو تشوفوا معايا الطنيجره، شوفوها. فوالا راكو تشوفوا هايلك. دوك واش نزيد تانيك نرمي لها شويه تاع زريعه البسباس. هاكا شويه برك تانيك يمد لها انغو مانيفيك. واو واو فريمون بيان. درت لها زيت الزيتونه، نخلوها حتى الحوت تاعنا يطيب. il va pas prendre beaucoup de temps، مي نزيدلو شويه تاع الماء، ما يكفيش هذا باسكو هاد الماء هذا قلت لكم يعني ان فومي دو بواسون، هذا هو اللي راح نطيبو به الرز تاعنا. مساء النور. جاتني ريحه البواسون والله راهي هايله. بون يعني اللي راهم ساكنين في الجزائر البواسون تاعنا وحدو، بنتو وحدها، يعني ما نلقاوها في حتى بلاد. اون اسبان سي اون اسبان لو بواسون تاع الاسبان يعني لا ميديتيراني. مي حنايا بنين فريشك، ماشي كيما تاعنا، ماشي كيما تاع الجزائر. مي الوغ با دوتو شفت هاد الحشيش. نزيد تجيب الماء. حتى نشوف البواسون تاعي يعوم، هو يموت على العوم. دونك انايا نعومو في الطنجره تاعي هكذا ونخليه دوكا بغردو. هادي نرجعها. نقرا شويه لي ميساج. نمسيها هادي هكذا باش تمتم تغلي. Alors je confirme، je sais pas إيمان وشنو جو كونفيرم. ان شاء الله يا ربي حاجه مليحه. مساء النور حبيبتي سهيله، ربي يطول في عمرك، يسلمك، يعطيك الصحه والعافيه، يسلمك
je dirais la même chose pour toi. الله يسلمك. on adore la paella oui. قطعتين ما لحقتنيش يسترك وريلي. البصل تعرفي هكذاك رميته هكذاك حبه هايلك الا راكي تشوفيها ها رميتها هكذا كيما راهي نرميها. تحبوا تاني ديروا لها حبيبه طوماطيش تري بيان اوسي. اللي يحب والله حسد خويا فريمون مازال ما غلاش الماء باسكو درتو سخون مازال ما غلاش. والله الريحه اللي راهي تطلق مع هذاك الكركم هذاك مانيفيك. ميم اللون تاعها شوف ميم اللون تاعها راهو يشهي. ريغاردي الوغ كو مازال ما با ني غلات ني والو. فريمون بيان. يعني حنايا شوفوا حنايا درنا لها غير الحوايج الملاح زريعه البسباس البصل هذاك الحشيش نتاع الورق نتاع البسباس لي بواسون والسيلري يعني الكرافس يمدلها ذوق رائع كيما نعرفوا. يعني كاع لي بويون كينديروا لهم شويه كرافس يمد البنه دونك يجي هايل. بيان سور تقدروا ديروا لها المعدنوس وتقدروا ديروا لها حشيش الشوربه. يعني فريمون نتوما نوعوا كيما تحبوا. انا وريت لكم كيفاش نديرها وانتوما نوعوا كيما تحبوا. ولا بايلا شوفي لا شوفوا لا بايلا كيما جات تجي بنينه. يعني كيما الناس داروها تجي بنينه. يعني elle peut pas ne pas être bonne. وقلت لكم في بلادها وكاين plusieurs recettes مي انا وين كليتها يعني بيان وين فريمون عجبتني بزاف في فالنس سي لا ميور بايلا اللي كليتها. elle était très très bonne. برشلونه اوسي تروحي. انا يا ما كليتش تاع الدجاج ولا انا ما ناكلش اللحم في ليترونجي كليت غير تاع الحوت. لا سول اللي دقتها يعني ما نعرفش كامل لو غو نتاع الدجاج ولا الخضره كليتها تاع الخضره مي تاع الدجاج ولا ميم اللحم كاين اللي يديروها باللحم جامي دقتها ما نعرفهاش. مي تاع الحوت يا يما ترو بون. يسلمكم. يسلمك الحاجه كي تخرج من القلب تدخل للقلب. جو لو دي توجور انايا اي ما شعركش طلع. mais c'est ya propre recette une façon vraiment différente. mais c'est alors واش كتبتي لي وسيله mais c'est ya propre recette d'une façon vraiment différente. ما فهمتش bien mais ma façon elle est différente peut-être mais هكذا نديرها انايا. بصح ولا غتجي بنينه فريمون تجي بنينه. دوك تشوفوا ثاني كنزيدوا نديروا لو ري ان شاء الله. سهيله الله يبارك. سي لا بروميير فوا نشوفك هدى لا بروميير فوا. وعلاه يا هدى مي بون قال لك يا توجور اون بروميير. ها مرحبا بك معنا. j'admire ton humilité يسلمك ton humilité. merci beaucoup tu es adorable سهيله trop belle chic simple. يسلمكم. alors انايا كي نروح لكاش بلاد لا بروميير دي شوز اللي يعني اون جينيرال ما نديرش شوبينغ. ماشي باسكو ما نحبش الشوبينغ نموت على الشوبينغ كيما كامل النساء. مي بون يعني اني عايشه دون دو بيي اللي خلقت فيهم لا مود يعني لندن ودبي. دونك كي نخرج على ليترونجي ما نديرش شوبينغ. مي واش نشري غير نروح لهذيك البلاد دابور لازم ناكل ماكلتهم لازم ندوق في كاش بلاصه ماكلتهم نشري ان تابليي. كنشوفوا لي تابليي اللي عندي ما نقول لكم عندي 150 تابليي ولا نموت على لي تابليي. ناكل ماكلتهم نشري ان تابليي ونشري كتاب تاع لا كويزين نتاع هذيك البلاد. بون الا كان اللغه ما نفهمهاش نشريها بلغه اللي نفهمها. en général يديروا toujours en anglais mais j'achète toujours un livre et le tablier تاع هذيك البلاد. فريمون جادور. واسبانيا شكون ما يحبهاش. الله يبارك يسلمك. برافو سهيله ربي يحفظك ربي يحفظكم نتوما كانيت. ماما نو ماشي ماما معليش وحده اسمها فاطمه الزهراء عن بالي يما. الوغ يما نشوف كاع اللي فاطمه الزهراء انت ما نشوفكش
واحده فيكم صغيره قالت لي كي نشوفك نفرح. ميرسي، ربي يخليك ساره، يسلمك. ميرسي. مساء النور ام براء، يعطيك الصحه، يعطيكم الصحه، يسلمك يسلمكم. الوغ حنايا البواسون تاعنا راهو بدا يغلي. الوغ شوفوا نقول لكم حاجه، يعني هذه اون جينيرال دوها قاعده جينيرال. البواسون دقيقه يطيب. بواسون اذا طيبتوه زياده شويه زياده il est immangeable. البواسون كي تبداو تاكلوه وهو كاع محرحر il est pas bon. La crevette en 5-7 minutes الطيب. الكالامار كيف سيبيا، لا دوراد، سورتو لا دوراد دقيقه طيب، يعني الحوت دقيقه يطيب. يفو با الناس بزاف يعني اللي يطيحوا في هذاك الفخ تاع يطيبوا بزاف الحوت. يفو با دوك نشوفوا يعني حنايا هاي بدات تغلي، نخليها تجيب هذوك لي غروس بول تغلي بيان. نتوشي هذيك الحوته تاعنا واسمها با بوسيبل، سي با بوسيبل، ما باش اجي تهرب. لا دوراد نتوشيها نلقاها طريه خلاص نجبدها اي سي بون. مي بون لازم تغلي، لازم تغلي الطنجره تاعنا. ميم حنايا بور توي لا بكتيري لازم الماكله تغلي، يعني دير لنا لي غروس بول لازم تغلي. مي il faut pas trop cuire le poisson. هذه توجور نحكيها لكم ونزيد نعاود نحكيها لكم. اختي تقتلني اليوم، زيد تقتلني. دوك تبعت لي ميساج. رحت لعندها وبديت ناكل لي كروفيت، قلت لها نشتيو شويه لي كروفيت تاوعك. قالت لي ما يحبوش يطيبوا تحطهم في لا كوكوت. الوغ اتونسيون جامي دقيقه لي كروفيت يطيبوا. سيبيا كي طيبوها زياده سي لا وين تيبس، سي لا وين تقولوا علاش مازال ما طابتش، الوغ كنتو نو طيبتوها بزاف. يلا دوكا واش ندير هنايا، واش ندير؟ نقلي بصله نقطعها صغيره، نقليها مع فلفل، ندير شويه خضر وشويه احمر، نقليهم وندير هذيك لا كروفيت هذه الكبيره ثاني نقليها معاهم باش تجبد لي تمد لي لي سافور، وباش ندير لو ري. الوغ هنايا عندي هذا هو واسمو تاع لا بايلا، هذا هو اللي يديروا فيه لا بايلا. شوفوا ماشي عالي سي بور سا اللي قلت لكم هما يديروها لا بايلا تاعهم يديروها رقيقه، ما يديروش يعني بزاف الرز، ما يديروهاش عاليه. انايا لا انا اليوم راح نديرها شويه على الجيريان، شويه على سهيله، شويه على الاسبانيول، نديروها عالميه. دونك ندير فيها زيت الزيتون، نديرها شويه بيان كامل. نقسلها بالزيت، جيب هذاك لو شيفون. فوالا الو قلت لكم بصله نقطعوها رقيقه ونقلوها مع الفلفل حلو. ما الا حبيتو ديروا فلفل حار ديروا فلفل حار. ندير لكم شويه هنايا باش كمان تشوفوا الطنجره. راكم تشوفوني هنايا؟ وي راكم تشوفوني. الوغ فلفل ندير نص هكذا خضر، وي، وندير نص حمر، ولا ندير حمرا كامله؟ لا بزاف حمرا كامله، ندير هكذا نص. نحيلو كامل هذاك الابيض، الخضر اوسي. فوالا دقيقه برك نشللهم اي جو ريفيان.
نغسلها مليح الزيت. بصله لازم تكون رقيقه، قطعوها رقيقه. سكرفتوها اذا حبيتو، انا ما نحبش حيت تعرفوا ما نحبش البصل المسكرفج، جيم با. نقول لكم حاجه، لا دوغاد نحيها، طابت تري بيان، سينو طيح لي، لا طحتي تزاقات. دونك جو في لونلفي. عباكم نشلل هذا، نشلو ونحط فيه فوالا. جو في لونلفي. شفتوا قلت لكم دقيقه الطيب، نخاف طيح لي. وي طابت بيان، طابت ميم ترو. فوالا شوفوا كيفاش، شتو فريمون طابت تري بيان. دونك بروبابلومون ميم الاخرين يكونوا طابو، بيسك لا دوغاد طابت. كالامار ولا هذا السيبيا، استناو تشوفوا تري بيان. واو مانيفيك. دونك نجبدهم. واحد ما صونا لك نتايا. شوفوا هادو تفتحوا، عباكم كي يتفتحوا حب يقول سي بون طابو، يكونوا مغلوقين كي يطيبوا يتفتحوا. معليش اسمها نقدر نخليهم هادو، نقدر نخليهم الكالامار سورتو. شحال جبت كالامار، قصتي وقيله حبيبه والله. عبايش وين راهي، ولا جبت 3 لا ولا جبت 4 والله ما على بالي. سي هاي فوالا تري بيان. خليهم دوكاتيك هادو كامل دو كوتي. هذه خلاص نطفي عليها، نجرة تاع الحوت نطفي عليها، وهذه نديرها قلنا نديرها البصل. بسم الله. زيت هذاك الفلفل كيف نقطعو صغيور. قلت لكم تقدروا ديروا له الفلفل الحار، تقدروا ديروا له الجلبانه، انا ما نحبهاش بالجلبانه، مي تقدروا سون بروبليم، يعني سي دي غو وتجي هايله بالجلبانه. الوغ فوالا شوفوا هكذا لي كولور. الله ونخلوهم يتقلاو. دوكا نزيد لها كمان شويه.
نحلاو شويه باش نديرو لهم هذوك لي كروفيت. اليوم الفيديو نتاعي ما وجدتوش انا، هدا وين دخلت كنت برا فريمون، هدا وين دخلت ان انستون. الوغ اليوم درت لكم بايلا، الله يسلمكم. ها واحد تشوفوكم سي بو، شوف الله الله. وهذا ثانيك شوفوا، ولا بايلا تاع هذه ما نستنى فيها برك تبرد شويه، ولا بردت بردت هاي مليحه. نقدر نوسيها، نقطع هذوك لي سيبيا، نقطعها هكذا اون رونديل. شتو طابت تري بيان. خليها كمان البصل يدبل شويه. مازال هاد الحوته هذه عبالكم باللي لا دوغاد ما فيهاش بزاف الشوك، فيها غير في الوسط بيان سور شويه منه دونك راني حنحي لها كامل، نحي لها غير اللحم نتاعها ونخلي هذاك الشوك. هلا نديرو هذا هنايا. هكذا انايا كي نتوشيها هكذا بيدي نعرف وين كاين الشوك وين ما كاش. فوالا انا كي ناكل الحوت نخرج الحوته كيما طوميجيري. شفتوهم طوميجيري كيفاش يخرجوا غير هذاك السرسور كامل، هكذاك انا ناكل الحوت. جادور لو بواسون. انا واش ندير كي ندير لا بايلا، نحي وين ملحمه كامل نحيه، ومن بعد هذاك واش يقعد نديرو دو كوتي ونقعد بالعقل ناكلو حتى ما نخلي فيها والو. فوالا انا هذا كامل اللي راني نجبد فيه على بالي بلي 100% ما كاش الشوك، يعني نقولوا 99 parce qu'on sait jamais, on n'est jamais sûr à 100%. mais la dorade ما فيهاش بزاف الشوك. فوالا هكذا. وهذه دوك نديرها في كاش حاجه هنايا كاين الشوك باغ اكزومبل، نو ما نلعبش. هذه نجبد تبسي نديرها في التبسي وما ناكلها وحدي، نبدا ناكلها بشويه. ماما ميا زيت الزيتون، يا سلام يا سلام. نجيب هذوك لي كروفيت نحطهم، هذوك هكذا نخليهم يتقلاو، يزيدوا يطلقوا لي البنه. الله الله. حنا عندنا هذه لا كروفيت غريز، هذه اللي با مال غريز. دوكا تعاود تولي
كولور كروفيت كي طيب. شوفوا فوالا. دوكا ندوزنوه كيف هكذا. كركم، دو كركوما، نديرو الملح، فلفل الكحل. الوغ هاوليك ماشي بزاف هكذا. تحبوا ديروا لها تانيك شويه تاع البابريكا، نديروا لها هكذا شويه عكري، نديروا لها نرمولها تانيك حبه واسمها لي غران دانيس هكذا شويه، زريعه البسباس. نخلو هذوك لي زيبيس يتقلاو. هكذا بشان نستنى برك لا كروفيت تاعي هادي طيب 5 مينوت برك، 5 مينوت طيب. شوفوا avec les épices كيفاش تولي. regardez vraiment الله الله. ولا واش رايكم؟ قولوا لي. وعليكم السلام نصيرة يسلمك. alors ça vous plaît ولا قولوا لي. يسلمك فاتي. الو قولي واش نقول. يعطيك الصحة تشهي، شهيتكم في الجنة مي والله غير تشهي سانسيرمون تشهي. ça donne envie. شهيتكم في الجنة. c'est super, merci à vous tous. يسلمك عقيلة، يسلمك. merci. tu l'as mangé chez moi عقيلة. je crois que tu l'as mangé chez moi non. oups. alors la crevette حنايا في الجزائر ما نقوهاش. حنايا في الجزائر نديروها هكداك، يعني ميم انا لا بلوبار دو طون نديرها هكداك. اليوم برك نقيتها باسكو عندي هذه حتى تلق لي البنه. كي تنقوا لا كروفيت يعني ما تقولوش شوها هكداك وترموها. الوغ الوسخ تاعها جاي هنايا في ظهرها، دونك تفتحوها هكذا في ظهرها سورتو الا كانت كبيره. الا كانت كبيره فتحوها هكذا في ظهرها ونقوها. انايا هذه نقيتها. هذه اللي درتها هنايا. وعلاش نقيتها من قبل؟ باش كي نكون هنايا معكم ما نقعدش نقيها وحده بوحده وحده بوحده كي طيب. مي كي تكونوا نتوما عندكم الوقت تو ارموها هكذاك، ارموها هكذاك وحتى كي طيب ولا نحوها ولا حطوها ديريكتومون في لابايلا هكذاك. انايا هنايا الدراري ميم راجلي كامل يحبوا لا كروفيت النقيه. جو سوي لا سول كي نشري لي كروفيت نشري باغ اكزومبل نشري كيلو منقي كيلو لا دوكا نحي لا كروفيت سي بون. هايليك نحيها كامل. طلقت لي كامل هذيك البنه. نقصلو شويه الفرنو. كيفاش عرفت بلي طابت لي؟ تبدلت كامل لا كولور تاعها هذا. دوكا واش ندير؟
هذيك. دونك شوفوا نتوما لا كونتيتي اللي حبيتوها، ونقلي اونكور الرز، نقليه هكذا بيان. قلت لكم هما سورتو في فالونس كيديروا الرز يديروه اون ديرني، يديروا دابور الماء، والماء يخلوه حتى يعقد شويه باش يرموا الرز تاعهم، ومن بعد ما يتوشوهش كامل بالمغرفه اللي توش با. هذيك البصله اللي هنايا تقدروا تاني تقطعوها وتزيدوها لهنايا، وفو بوفي انا نخلو هذاك الرز يدي تقليه اي لي زيبيس. دايوغ شوفوا دوك، تشوفوا كيفاش لا كولور عاودت ولات تاعو. ريغاردي نتاع الكركم، فوالا. تقدروا تاني ديروا له زعفران اوسي، يعني تجي هايله. انا نجيب حاجه نصفي كامل هذاك الماء باسكو دوكا نسحقو، هادو نديهم. نجيب حاجه هذا يفو با ننساه سينو يلصق لي، يفو با ننساه. نقعد هكذا نحرك فيه شويه بركه، دوك نمرقو شويه برك ماشي بزاف. بسم الله، يلا بسم الله. الله الله، واو. خليك لو بويون هذاك نتاع لو فومي دو بواسون. ميام ميام ميام، واو، سي ترو بيان سا، سي فريمون ترو بيان. ودوكا نبدا نمرق الرز تاعي. راني منقصت له الفرنو، ودوك نقعد معاه كل ما ينقص له الماء نزيد له. هنايا درت له فريمون بيان، مي دوك تشوفوا تو سويت يشرب. شوفوا شحال درت له الماء. حاجه اللي ما قلتها لكمش، يعني لو ري اللي فو شوازيسي هو هذاك الاربوريو اللي يديروا به لو ريزوتو، يجي هايل في لابايلا، يجي فريمون بيان. ما يجيش ملكز نو، مي يجي معسل، يعني يجي هكذا دخل في بعضه. سينو هذاك لو ريلون هذاك الطويل هذاك مانيفيك. سينو بسمتي، يعني بسمتي تاني كيجي روعه. انايا هنايا خيرت هذاك لو ريلون هذاك. نزيد له كمان شويه. يلا نجبد انايا هذوك لي بواسون تاوعي وحده بوحده. هذا نديروه هنايا باش بوتي تا بتي ندير الملقه. راهي هذيك اللي جي با بزوان هذه لا. الوغ كل وحده نجبدها من فيها. لي كراب ما فيهمش بزاف اللحم، فيهم شويه برك، مي يا اما فيهم واحد البنه اكسترا اوردينير.
من داك حركو فو با يلصق لكم، فو فريمون ما يلصقش. تقدروا باغ اكزومبل ديروا اون بايلا وديروا اون سوب دو بواسون. دونك هاد الماء هذا وهاد الخضره هادي باسكو ما درناش بزاف، دونك ما توليناش اون سوب دو ليغوم، درنا غير سيلري وبصل. دونك ريحوه وديروا لا سوب تاعكم. دونك عندكم دو زون. انا هذا لو فومي دو بواسون اذا قعد لي نديروه dans une boîte congélateur. يعني كل ما نسحق هكذا فومي دو بواسون نجبدو. لي كروفات نديرهم هنايا. كي يبدا يطيب لي الرز نزيد له هاد لي بواسون هادو والاخرين نديرهم من الفوق. انا يا ولادي يديتست هادو نتاع السيبيا، يديتست كي يشوفوهم يقولوا نحيوهم منا. انا جادور، انا يا جادور. على كل حال الحوت كامل ناكلو، ما كاش حوته ما ناكلهاش. قلت لكم الحشيش وقيله نتاع البحر ناكلو. لازم نخلي حتى وحده. واحد الريحه راهي تطلع. واو واو. مبقاش بزاف هادي كروفيت. فوالا ميم لا كروفيت. شوفوا فريمون طابت تري بيان، طابت تري بيان. فوالا جبتهم كامل، جبت كلش. دوكا هذا نستناوه شويه برك يطيب اي سي بون. اليوم درت ان ديسير. الوغ درت ديسير نتاع ريسيكلاج. الحوايج اللي قعدوا لي ريسيكليتهم ودرتهم ان ديسير، ولا راه جا لاباس به، جا هايل. جو سي با كاين اللي شافوا معايا لو لايف هذاك اللي درت فيه ليله العيد، درت فيه هذوك لي سابلي اكسيتيرا. اذا تشفاو هذيك الجوزه يا اخي ما عمرتهاش كامل، قلت لكم بعدا تيك نعمرها، فينالمون ما عمرتهاش. كان عندي الكاطو والجوزه كانت عندي وما كملوهاش، ما كلاوهاش كامل، وانا شافيه زدت درت كاطو واحد اخر، درت مسكوتشو، درت ان كيك. دونك هذيك الجوزه قعدت هكذاك ماشي معمره، مخدومه برك وماشي معمره. خزرت فيها اليوم قلت لها دوكا انتيا كيفاش حكايتك نعمرك؟ قلت لها روحي. وسيتها بيدي، هي شتي سابلي، تجي فريمون سابلي. درتها هكذا كرازيتها غير بيدي، رجعتها محتها كامل. زدت لها ما تقولوليش كاع شحال، ما على باليش شحال كان عندي الجوزه، ما على باليش شحال درت لها الزبده. دوب شويه زبده خلطتها مع هذيك الجوزه ولات لي اون بات. درتها في امول هكذا طويل، شغل اتارت بصح هو هكذا لون. كان عندي تانيك درتو معاكم لو كولي دو فريز لا ديرنيير فوا، وقعد لي كان او كونجيلاتور، رحت جبدته. il était trop coulis يعني trop coulant. درت له شويه تاع لا جيلاتين، دونك حكم روحو. درتو فوق هذيك الجوزه مع الزبده كي بردت شويه، درتها من الفوق. جي بريباري اون بوتيت شانتيي، زدت لها ماسكاربون
ودرتها بلا بوشادو هكذا من الفوق، درت دي فروي من الفوق، والله العظيم غادي تجي شهي. دوك نوريه لكم، جا فريمون يشهي اي بي بنين، والحمد لله. هذيك الجوزه هذيك ما ترمتش وتروسيكلات. دوك نجيب نوريه لكم. شوفوا كيفاش جا فريمون بيان. هذيك لا بات تاع الجوزه بالزبده، فوالا. وقلت لكم درت لها لو كولي دو فريز، راهو هنايا من الداخل، هاوليك، فوالا شوفوه، هاوليك. ومن هنايا قلت لكم هذيك شانتي ماسكاربون، وعمرتها بلي فروي، شويه فريز، شويه نم رمان. وشوفوا شحال جا الشباب. هذوك نديسرو به. باينه واش والله مش ما تعرف ما نع alors non ما répondis. C'est pas comme ça qu'on fait la paella. Adam, je suis d'accord. Je suis d'accord. Il انتيا ولا بالك il انتيا tu la fais pas comme ça. انا من الاول بالك tu viens d'arriver. انا من الاول قلت c'est ma paella. C'est ma paella à moi. هذه كيما نديرها انايا. Elle est formidable. Elle est trop bonne. Alors تشوفوا le riz. Alors تشوفوا. Regardez-moi ça. Regardez. وهو بدا يطيب. دونك ما قعدلوش بزاف. مي ريغاردي كيفاش يجي. قلت لكم درت هذاك لو ري لون. نزيد له كمان شويه. دوك ندوق. مازال كمان باين بلي مازالش بزاف. ما نزيدوش بزاف الماء باسكو ما مازالش بزاف. نزيد له شويه لو بويون. هذا ما نكونجليش هذا لو بويون. ان شاء الله ندير به سوب دو بواسون. جو با كونجلي. Donc, comme le dessert, il est vraiment pas mal. Il est vraiment pas mal. Faut pas mélanger le riz. Oui, les Espagnols ne mélangent pas le riz. Mais celui-là, elle le mélange. Les Espagnols, ils ne le touchent pas. Oui, c'est ce que j'ai dit au début. Merci beaucoup. Elle ressemble beaucoup à la mienne. À ta paella? Très bien. نقسموا un morceau نشوفوه. نقسموا un petit morceau. Maintenant je vais ramener une assiette. Alors regardez, je touche bien. Oui, on découvre la cuisine, c'est pas du... Exactement, la cuisine, قلت لكم إذا أنا وانتي نطيبو كاع كيف خلاص y a plus de charme. مي كي كل واحد يدير sa touche. الله regardez. Exactement, c'est ça. Nous avons tous notre façon
اي انا دو توت فاسون انايا انسانه دواقه جامي وحده دير جو سي با انايا حاجه ونقولها غير الا كانت كاتاستروفيك. دونك او كونترير نحب هذوك الناس اللي يبدعوا انايا quand je prends une recette je la prends jamais يعني je la refais jamais telle quelle sauf bien sûr les plats traditionnels تاعنا اللي باتوش هذوك. mais sinon كامل نزيد لهم ما بتي توش et j'adore ça vraiment j'adore ça. شوفوا جماعه الرز بدا يطيب فريمون بدا يطيب. دوك نزيد ندوقو نزيد انكور ندوقو. فريمون بدا يطيب. واش ندير؟ ندير له هذوك لي كروفيت وهذوك السيبيا ايتو نخلطهم لداخل. الوغ هادو لي كروفيت مع السيبيا. لي كروفيت هذوك اللي منقيينه هكذا. قلت لكم لا فري بايلا يعني قلت لكم لا بايلا اللي c'est une recette de Valence paella de Valentia هكذا. ما يتوشوش كامل لو ري تاعهم. دابور ما يديروهش هكذا عريض كيما درتو انايا، يديروها رقيقه اون كوش رقيقه يتوش با كامل لو ري كيما راني نتوشي فيها انايا. وي بصح انا سي ما بايلا ندير فيها واش حبيت. ان تو لي كا والله كامل يزادور ما بايلا يعني كاع اللي جاو كلاوها عندي يزادور توس ما بايلا. نزيد ندوق شويه. راني نخمم نزيد لها الماء ما نزيد لهاش الماء. طابت لو غي طاب فريمون طاب راهو طاب تري بيان. هاو تشوفوا نوريكم غير تجو تذوقوا معايا. vous ne pouvez pas mais attendez voilà regardez راكم تشوفوا vous arrivez à voir voilà vraiment طاب. ah oui c'est bon le riz تاعنا طاب. انايا نطفيلو الرز ما نغطوهش ما يتغطاش دونك ما نغطوهش. وي هذه غدا ان شاء الله اون سوب دو بواسون تجيني روعه بيان. دونك واش نديرو؟ هذاك البواسون تاعنا نزيدو نديروه من الفوق. حبيت اون ماريز فوالا هذه باش نسقم هذا. بون اذا ما عندكمش هذا ديروه برك في كاش حاجه تكون هكذا عريضه عريضه. سينو لو ووك تانيك تجي مليحه لا بايلا في لو ووك. نوري لكم لو ووك اللي ما يعرفوهش. انايا نحب كي نتعلم، نحب الواحد اللي يوري لي. جادور ابروندر. الوغ نروح لو ووك تاعي. هذا هو لو ووك. هذا تانيك تقدروا ديروا فيه لا بايلا مي انا جو بريفير دون ان تروك هكذا. وهما لي اسبانيول ما ياكلوهاش في الطبسي
يحطوها لك هكذا هكذا ويجيبوها لك كيما حنايا كيفاش ناكلوا الطعام هكذا في تمسيده العشاوات وندخلوا كامل بالمغرفه ويلا هما تانيك هكذا. دوكا نبداو نحطوا هذيك لاكروفيت تاعنا نزيدو نقطعها هذه نقطعها هكذا على زوج هكذا. نزيد هذاك لو بواسون لا دوراد نحط شويه شويه لا راهي شويبه راهي هايله. Vous arrivez à voir? Voilà, très bien. واش تقولوا فيها؟ قولوا لي، خلوني نقرا لي ميساج تاعكم en même temps. ما شاء الله يعطيك الصحة. سامحيني والله شهيتكم في الجنة ان شاء الله، فريمون شهيتكم في الجنة. واو سوسو هذه كبيرة بزاف ما عجبتينيش نتيا كاع، ما عجبتينيش. فوالا ما عنديش بلاصه سي بون. هيا هادو نخلوهم قعد لي شويه برك هنايا، نخليهم غدوه ان شاء الله لا سوب. هادو نزيدهم لا سوب غدوه ان شاء الله. سينو فوالا حنايا اون تيرميني لا بايلا تاعنا. وهاي ليك تنتفوا نجيب نوريها لكم هكذا. راني حطيت لكم اليوتيوب تاعي. فوالا ريغاردي دقيقه برك سامحوني. هايك لا بايلا تاعنا. واو ميرسي ساميه ميرسي بوكو. وشفتوا جبنا يعني اون دوراد، جبنا الطل نتاع لي كروفيت، جبنا هذاك السيبيا 4 حبات، جبنا هذوك لا كروفيت اوكي هذيك جو سوي داكور افيك فو. هاد لا كروفيت الكبيره جبنا 5 حبات ولا 6 حبات باردون 2 4 6 جبنا 6 حبات. شويه نتاع الكوكياج، وهادو جبنا 3 حبات نتاع الكراب. يعني شوفوا شويه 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 ريغاردي، والداخل راهي محمره. الكالامار هذا السيبيا والكروفيت يعني راهي معمره فريمون ناكلو ما شاء الله avec très peu de poisson. ماشي très peu يعني شويه شويه، وديروا n'importe quel poisson اللي حبيتوه. N'oublie pas de mettre ton gâteau au frais. Oui, je vais le mettre. Je vais le mettre, je voulais vous le montrer. Il est vraiment sublime. Il est... يعني c'est sûr que le goût il est bon. Mais يعني مع الحوايج نتاع الريسيكلاج يعني تخافي الحاجات تروح لك. Donc يلا on a recyclé, on a eu un dessert joli et probablement bon. Regardez-moi ça.
Ça a l'air, ça a l'air, machallah, ça a l'air bon. Bravo, bravo, merci Linda, yatik saha. Vous êtes un ange. Anis, merci. Souhila, elle a l'air bonne. Elle est bonne, elle est bonne. Je vais la goûter devant vous. Elle est... Alors, Dini Hada. Je vais vous montrer le riz. Alors, attendez. Voilà, regardez. Vous voyez? Regardez. وشوفوا le riz ما يتلبز ما يتكلز ما rien du tout. Et regardez. Vous voyez? Voilà. J'espère que vous avez bien vu. Comme on a dit bzaf, c'est une grande quantité. Voilà. Elle est bonne. Elle est vraiment bonne. Vraiment, vraiment bonne. Waouh. Elle est très bonne. Imen, merci. Mouloukhia, je l'aime pas trop. J'aime pas trop le mouloukhia alors que هنايا agogo كاينه وفريشكا ورق الله agogo je l'aime pas trop. Je sais pas pourquoi je l'aime pas trop. Quoique j'avais une amie من عنابه واختها دارتها لنا بالمطلوح. Elle était bonne la viande. Elle était très bonne mais je l'aime pas trop. يسلمكم merci. دونك شتو لا بايلا تقولوا بلي فيها خدمه واعره. شوفوا ميم با اون اور درناها وبالقصره اي تو. دونك فريمون يعني لي فاسيل. وزدنا ميم اون ا ريكوبيري هذاك لو فومي دو بواسون راح نزيدو نديرو به اون سوب. الله الله. دقت باليمنى. هذه هي اليمنى. انت كي راكي تشوفي من الجهه من لهيه لا تيليفزيون لو تليفون يجيب لك ربي اليسرى باسكو سي دو لوتر كوتي. كيما باغ اكزومبل كنت في طونوبيل انايا تقولوا لي لو فولون il est à droite. il est pas à droite. لو فولون كيما في الجزائر il est à gauche مي يجيب لكم ربي باسكو سي دو لوتر كوتي دو تليفون. انا دقت باليمنى اي بي ندوق كيما نحب. C'est bon. C'est bon. Elle est bonne et elle est belle. Ma paella. راهي معمرة يعني vraiment معمرة بالبواسون. Elle est bien riche. Alors que ماشيناش بزاف يعني ماشيناش بزاف petite quantité. Bravo خمس عليك. Moi je la fais souvent, mais avec ce que je trouve comme poisson. Oui. Ce que tu trouves. Ce que tu trouves, oui. Je suis d'accord avec toi, Jana. C'est bien le canicon une tête. يعني un poisson a une tête. تقدروا même هذاك اللي يبيع لكم le poisson. Par exemple, تشرو فيلي ولا تشرو غير كروفات ولا يمد لكم الراس برك. ديروه في كاش حاجة شاش. غلقوا عليه وتلقوه تانيك باسكو la tête elle donne beaucoup de goût ou tout ce qui est هكذا tout ce qui est carapace هادو كامل il donne beaucoup de goût. انا هادو ما فيهمش بزاف اللحم فيهم شوفوا شويه هنا بك لداخل بصح بنين مي شويه مي انا نديرو على جال البنه على جال هاد لا كاراباس اللي نديرو. انتوما اللي ميرسي يعطيكم الصحة. ميرسي يسلمكم. والله دي كيستيون بيت il y a des on s'en fout والله العظيم ليلي
on s'en fout. Alors, Raja, j'ai lu ton message. Voilà, Hani, j'ai lu ton message. Mais على بالكم كيفاش الفينومين هذا. يعني فيسبوك ما يبينش كامل لي ميساج. يسلمكم يبارك فيكم. Merci. Alors, je suis en train de lire les messages. Yatek Saha, ça a l'air succulent. Je vous adore moi aussi. Imen, Yatek Saha. Fatmoussahra, Shiben. Alors, Faiza, ça, c'est ce qui fait la différence. Chacun sa façon. Ah oui. Et c'est ça la beauté. C'est ça la beauté de la cuisine. La beauté de la cuisine. Kul wahed يديرها à sa façon. Et c'est trop bien. C'est trop bien. إلا جيت أنايا لعندك وكليت لا بايلا exactement كيما نديرها أنايا لا نحبها تكون différente à ta façon يعني ديريها لي à ta façon. Il manque le poulet et le chorizo. Alors le chorizo c'est pas halal donc ما نديروش, je l'ai jamais fait. Le chorizo pour les musulmans c'est pas halal parce que oui في la paella ديروا le chorizo et le poisson et le lapin et le poulet. Je la préfère avec du poisson. Je la préfère avec du poisson, même avec du poulet. Dit heila, dit formidable. Le chorizo, non. C'est pas halal pour nous. Enfin, pour nous les musulmans, pour moi. Yatek saha Souhila, vous êtes adorable. Allah ibarak. J'adore ce que vous faites et j'adore votre spontanéité. C'est le mec Souhila. Merci. Tout mali, merci. Yatekoum saha Nora, merci. Ntoumali, merci pour ce moment agréable, magnifique. Yatekoum saha. Pardon, hada برك. Frigidaire. Là, je suis revenue. باش نقول لكم يعطيكم الصحة اللي كنتوا معايا. Merci beaucoup. إن شاء الله يا ربي هاد لو بلا il vous a plu. La paella façon Souhila à la façon de Souhila. إن شاء الله تكون عجبتكم. Tu es alors tu هادي لازم نقراها وقيلا je suis invitée quelque part. هادي لازم نلقاها. Tu es la bienvenue chez moi en France ma chérie. شتو عرفتها بلي يفالي إيمان. Merci beaucoup pour l'invitation, ça me touche, merci beaucoup. يعطيك الصحة. Sur la recette, pas sur d'autres choses. Gauche. Ok. Il existe des chorizo. Ah bon? Halal? Sérieux? Eh ben oui, Anaya, je n'ai pas vu de chorizo halal. Le bacon, oui. Ici, il y en a gogo, bacon ville ou donc halal. On l'achète, il existe halal. Très bien. Je ne savais pas. Chorizo halal. Et bien la prochaine fois, on dira avec du chorizo halal. Très bien. Et salam, merci. Agréable soirée. Là, ici, Nasera. Même Ntouma, agréable soirée à vous tous. Yatikum saha li kuntum maaya. On va se retrouver, Inch'Allah, très prochainement. Je ne sais pas où كتاش, mais très prochainement, Inch'Allah. أنا حندير لكم شوية في يوتيوب. ما هاد الأيامات كامل أني تفنينت ماني ندير فيه والو. قلت لكم je vous ai promis خبزة تاع فطير. ولا كسرة ولا أغرمة قران ولا كاين بليزيور ابيلاسيون نديره لكم ان شاء الله. متقبه ولا البراج المبرجه اللي درتها لا ديرنيير فوا. قلت لكم راجلي قال لي ديري لك شي حاجه مع القهوه هذيك تانيك قد قلت لي كامل ديريها لنا دونك جو في لا فير ان شاء الله. Tu es invité à Paris. Hala. J'adore, je suis invitée partout. Hala, je vais venir, hein. Attention, je vais vous prendre au sérieux. Ananjia. Merci beaucoup, yatikum saha.
Anaya, je vous laisse. On dit merci. Les couteaux très nombreux. Ça me fait mal au cœur. N'hibs un live avec 2300 vues. Ça me fait mal au cœur, mais لازم même نتوما تروحوا لشغالاتكم et tout. Merci encore et encore. ونتلاقاو ان شاء الله ديما في ساعة الخير.